الشاعر محمد الكعبي. ايش بيه ابو خيال؟ ايش بيه؟ سامعت له؟ اكيد. اكثر قصيدة تحبيها من الشاعر محمد الكعبي؟ قصيدة الجامعة. الطالبة. الطالبة. من هي الطالبة؟ اكيد حبيبتي يعني، او يعني لان كل شاعر يكتب على. يقال الطالبة صابرين الكعبي. لا اكيد ما له صح هذا الموضوع. ليش يعني هواي طالبات ترى ترسل من شعباوي ويتعنصر. لا هو ابن عمي وصديقي وحيل اعزه وحيل احترمه، وما انذكر قدامي اذا مو السوالف عنه كلها بخير. لكن اما انه يكون قصيدته عني ما اعتقد، يعني كان على الاقل قال لي فرحني يعني حتى جامل نفسي افرح انه محمد الكعبي كاتب عني قصيدة ترى. لا ما عندي هاي المعلومة العاد. لا يجوز قايل لك؟ لا مو محمد الكعبي قايل لي، بس الوسط يقولون يابا هاي القصيدة لصابرين الكعبي. الوسط مثل ما قال هواي امور احمد. انا ما اؤمن باللي. انت تفرحين لو ما تفرحين؟ اذا استاذ محمد الكعبي يكتب عني قصيدة افرح. اكيد افرح. حلو. لربما شاف بي ابعد من موضوع الحبيبة، يجوز شاف نموذج انه بنيه طالبه. كنموذج بنيه طالبه وشاعره وانيقه ومرتبة وحلوه. فقط. مو اكثر يعني. تمام. كلمة لمحمد الكعبي. كلش اعزك وكلش احترمك ومشتاقت لك كلش هواي. يعني على فكرة التقيت بنجوم الشعر يعني اول مرة، فقال انت مو من بني كعب. قلت له شلون؟ قال وينك بني كعب مسيحية. تحياتنا لحبيبنا الاستاذنا الغالي محمد الكعبي، وننتقل لصورة اخرى.